أهلا بكم متابعي قناة ملوك الحمام. كيف نعرف بيض الحمام المخصب والبيض الغير مخصب؟ عندنا في هذا العش كما تلاحظون بيضتان، بيضة مخصبة وبيضة غير مخصبة. سوف نفحص البيض. طبعا الفحص يكون عن طريق الكشاف، كشاف ضوئي. يجب أن نفحص البيض بالكشاف، وضروري جدا عدم لمس البيض بكثرة، لأن لمس البيض يفسد البيض. فضروري جدا نقوم بفحص البيض وهو داخل العش. فقط يجب التركيز فقط ومعرفة البيض المخصب والبيض غير المخصب. طبعا أنا فحصت البيض هذا من قبل وعرفت أنه في بيضة مخصبة وبيضة غير مخصبة. اليوم سوف نعرض لكم هذه البيض. لاحظوا هذه البيضة المخصبة. البيضة المخصبة يوجد لون أحمر ويوجد عروق داخل البيضة كما تلاحظون. هذه بيضة مخصبة ويوجد داخلها فرخ. وهذه البيضة غير مخصبة، لاحظوا فاسدة لونها أصفر. هذه البيضة فاسدة كما تلاحظون، معروفة مباشرة لونها أصفر. وهذه البيضة مخصبة كما تلاحظون، لون أحمر ما شاء الله تبارك الله. يوجد هذه العروق الحمراء والدم، وهذا يدل على أن البيضة مخصبة. هذا اللون الأصفر يدل على أن البيضة غير مخصبة. وأنصح أي مربي عدم لمس البيض بكثرة، لأن اللمس يسبب يفسد البيض. هذا، ونتمنى لكم فائدة، وإلى اللقاء في مقطع قادم إن شاء الله.